وهي هون مثل ما شايفين الخيار لسه ما نو جاهز للزراعة لسه صغير هاي الخيار هون وهي عنا هون القتي انا زارع القتي هون وهون الخيار الخيار لسه ما نو جاهز للزراعة الخيارة بس تصير هيك بنزرعها هلا رح نزرع انا وياكم هاي الخيارة بنفس الطريقة يا جماعة البذور نحن وقت اللي زرعناهم بذور الخيار اه مثل ما شايفين أنا لاحظت إنه بعد ما تنمو النبات بعد ما تصير هيك لون أخضر لقيت إنه عم تصفر عم تصفر فأنا رح أجرب وأقوم بالزراعة بالطريقة الصحيحة طبعا التربة نفس التربة اللي حطيناها بس أنا ملاحظ يا يعني نوعية البذرة بتكون إنه سيئة او انه نحن نشبع النباتي بحيث انه تاخذ مساحه بحيث انه تتنفس راح نجرب اليوم نزرعه هون تمام ونشوف مع الوقت شلون النتائج مثل عادي شايفين شايفين انا في حال ظهور الورقه الثالثه بزرع بقى انا تركتها فتره شوفوا شلون صارت اللون تغير فانا اليوم راح احاول ازرع بخيار وان شاء الله تكون نتائج طيبه يلا خليكم معنا يا مثل العادي اول شيء طبعا نعطي مكان للزرعه تمام هذا السماد طبعا شوي شيء بسيط وزدته بالماء. تمام ومنزرع ان شاء الله دائما توكلنا على الله بسم الله يا جماعة نحن عم نخلي الجذور نحاول نخلي الجذور تمتد وتتنفس النبات مثل ما شايفين هلا فرجيكم انا طبعا التربه ناشفه هاي ما راح يمشي بتكون التربه شوي انا ليش بقول دائما وقت اللي بتطلع الورقه الثالثه نزرع ليش شايفين شايفين الجذور جذور النبات ما عاد في نفس ما عاد يقدر يتنفس بقى نحن بنزرع مشان تاخذ الجذور نفسها بالتربه وتعيش ان شاء الله بسم الله マミはい。 لي مجال مثل ما شايفين هيك مشان المي وقت اللي نسقي تمام هلا راح نكم تمام هيك في حال سقينا هون المي تتجمع هون شايفين هلأ الورقة الأولى الثانية الثالثة نزرع إن شاء الله مشان ما تصفر النبات مشان ما يصفر تمام يا جماعة وعلى هالحالة من نزرع الكل إن شاء الله طبعا نحن سقينا نسقي هلا مرة ثانية لأنه الخيار بالنمو توا بحب المي هاي يا جماعة الخيار تقريبا بعد مرور أسبوعين شايفين هدول اللي زرعناهم وكانوا تقريبا راح يموتوا بعد ما اخذوا مجدهم بالتربه شايفين كيف وهي جماعة الخيار تقريبا بعد تسعة وعشرين يوم من زراعتهم طبعا انا هدول قمت من جديد تمام مثل ما شايفين تقريبا كل يومين نحن بنسأل الخيار كل يومين وهي يا جماعة نبات الخيار مثل ما شايفين تمام طبعا أنا هاي الخيارة زرعتها أول خيارة بعدين زرعنا الباقي بالترتيب هيك لوصلنا وصلنا لاخر ثنتين تمام مثل ما شايفين الخيار لفرجيكم هاي السمرة كيف بلشت تأسمر تمام شايفين الخيار هذا كله سمار الخيار مثل ما شايفين بلش يأسمر مثل ما شايفين يا جماعة الخيار هي تقريبا بعد مرور ثلاثة أشهر يمكن والله ما أتذكر بالضبط بس أنا من زمان ما تصورت الخيار مثل ما شايفين والثمار كلها مأثمر الخيار مثل ما شايفين هون يا جماعة بنهاية هذا الفيديو تدعمونا لنا لايك واشتراك بالقناة كان معكم ابو محمد السلام عليكم